السلام عليكم. دونك نحاولوا نديرو كور ديال المات فينانسي مع لي زيكزارسيس كوريجي ديالو. بيان بالنسبه لهذا الكور هذا هو الكور اللي كيخص لا فاكولتي ديال الرباط السويسي. بالخصوص البروف ديالنا حنا اللي درنا هذا الكور، دونك هو كور كومبلي بوغ لي زوت فاكولتي، يعني يقدروا يتبعوا في هذا الكور وبواحد النسبه ديال 80% يقدروا يشدوا هاد المات فينانسيي سولون بيان سور هاد الكور اللي عطانا الاستاذ. دونك بخوميير بدينا بالبارطاج بروبورسيونيل. دونك بارطاج بروبورسيونيل عنده في لي ريلاسيون ديالو الا كان عندنا ا على بي تساوي ا جوج على بي جوج تساوي ا على ثلاثة على بي ثلاثة. دونك الصوم ديال هاد الشي اللي الفوق، هاد الشي كامل كيساوي لنا الصوم ديال هادشي اللي الفوق مقسوم على الصوم ديال هادشي اللي تحت. سيبوزون باغ اكزومبل عندنا 3 على جوج تساوي 6 على 4. دونك هاد ليغاليتي راه فري ان 6 على 4 هي 3 على جوج. دونك الا شدينا 3 صرنا هاد الغولاسيون درنا الصوم ديال الفوقانيين على الصوم ديال التحتانيين عطينا ميم ريزولتا. سكيفاي الا درنا 3 زائد 6 على جوج زائد 4 تعطينا هي 3 على جوج تعطينا هي 6 على 4 ميم. دونك فوالا هادشي اللي كتبنا هنايا هي 9 على 6. بليس كو سا ايزون دي باغ اكزومبل الا كان عندنا واحد العدد الفا ضربناه في ا وقسمنا على العدد نيس الفا مضروب في العدد بي تساوي لنا الفا جوج في ا جوج على الفا جوج بي جوج انسي دو سويت. قال لك الصوم ديال لي الفا اي فوا ا اي مقسوم لنا على الصوم ديال الفا اي على بي اي. دونك اكزومبل سيبوزون عندنا هاد ليغاليتي هذا هي. دونك هنا عندنا 3 على جوج بالنسبة للطرف الأولاني ضربنا الفوق في 2000 قسمنا على 2000. دونك هذه ألفا واحد. دونك زدنا عليها 6 على 4 ليغاليتي الثانية. دونك ضربنا الفوق في 4000 وقسمنا على 4000. وليغاليتي الثالثة ضربنا في 500 وقسمنا على 500. دونك إلا درنا التوتال ديال هاد ليغاليتي هدايا وجينا نحسبوها راه غادي نلقاوها هي 3 على جوج. إلا درنا 3 على جوج غتعطينا 1.5. دونك سي سيغ اي سيغتان. دونك فوالا بالنسبة للإكزارسيس الأول. الإكزارسيس الثاني هنا فين غادي نفهمو هاد البارطاج بروبورسيونيل مزيان. دونك عندنا بصفة عامة إكس على أ تساوي إكغيك على بي تساوي زد على سي. إلا درنا الصوم ديال هادشي كيساوي لنا الصوم ديال الفوقانيين على الصوم ديال التحتانيين. إلا سيبوزينا بيان سور كو واحد العدد ان هو إكس زائد إكغيك زائد زد، دونك كنقولو هاد ان يبارطاجي بروبورسيونيلمون على أ أو بي أو سي. دونك ناخدو اكزومبل سيبوزون قالنا بارطاجي بروبورسيونيلمون واحد الصوم ديال 80000 على 5 4 اي 11. هنا 11 ما بيناش ديزولي مجديتش في التصوير. دونك بارطاجي دونك هنايا هاد القضيه كتنفعنا باغ اكزومبل في المجال ديال الارث. دونك عندنا 80000 بغينا نقسموها على 5 الحقوقه 4 الحقوقه و11 الحق. دونك هاد القضيه ديال البارطاج بروبورسيونيل هاد الغولاسيون ديال البارطاج بروبورسيونيل كتخلينا حنا نعرفوا كيفاش غادي تخرج، يعني شحال كل واحد خصو يشد. دونك كنديرو سولون الغولاسيون ديال البارطاج بروبورسيونيل عندنا اكس على 5 تساوي لنا ايكغيك على 4 تساوي لنا زد على 11. دونك هادشي يعني ان الصوم ديال هادشي الفوقاني على الصوم ديال التحتاني كيساوي لنا ان على 20. دونك هاد ان اللي هي بارطاجي على 20 حق هي 80000. دونك 80000 مقسومة على 20 كتعطينا 4000. دونك باش نعرفو الاولاني اللي عنده 5 الحقوق شحال عيشتنا ديك 80000 تنديرو ليغاليتي. عندنا اكس على 5 تساوي لنا هاد 4000 هذا هي. دونك يكافئ ان اكس تساوي لنا 20000. وي عندنا ايكغيك على 4 تساوي لنا 4000 ستادير كو ايكغيك كتساوي لنا 16000. وعندنا زد على 11 تساوي لنا 4000 يكافئ ان زد تساوي لنا 44000. دونك فوالا بالنسبه للغولاسيون ديال البارطاج بروبورسيونيل. دونك الا ما شديتيهاش يعني غادي تفيدك في المجال ديال الماتيماتيك في الامتحانات وما الى ذلك. دونك يمكن لك تاخذها على اساس انها غادي تنفعك في الحياه اليوميه، لان هاد الغولاسيون زوينه. ندوزو بالنسبه لي زانتيغي سامبل. عندنا غولاسيون ديال لي زانتيغي سامبل كتكتب في هاد الشكل سي ان تساوي لنا سي عامل لي 1 زائد تي سيغ 100 فوا 1 سيغ 360، بحيث ان السي ان هو الكابيتال في الفان ديال البيريود، و سي هو الكابيتال او ديبي ديال البيريود، و تي هو لو طور، و ان هو لو نومبر دي جور.
دونك الا شدينا هاد الغولاسيون بغينا نشروها تعطينا هي سي زائد سي فوا تي سيغ 100 فوا 1 سيغ 360 تساوي لنا سي زائد اي، حيث ان اي هو لانتيغي. دونك اوتوماتيكمون غادي نعرفو بان لانتيغي تساوي الكابيتال فوا لو طو فوا لو نومبر دو جور. دونك سيبوزون مشينا عند واحد البنكة خدينا عندها واحد الكابيتال، دونك هذاك البنكة خصنا نردو ليها الكابيتال اي لانتيغي. هاد الكابيتال اي لانتيغي من العرض فان دو بيريود هو سي ان، دونك كابيتال بلس لانتيغي هو هاد سي ان هذا هو. دونك غادي نفهمو مزيان في لي زيكزارسيس. دونك باغ اكزومبل هنا عندنا قالك كالكولي لانتيغي برودوي باغ 18620، هاد الكابيتال هذا هو بواحد لو طو اللي هو 5.5 بوندون 62 جور 72 جور بوي كالكولي لا فالور اكيز. دونك عندنا لانتيغي الغولاسيون ديال لانتيغي كيف ما شفناها هنايا، لانتيغي تساوي كابيتال فوا لو طو فوا 1 سيغ 360. دونك هاديك الشيء غنديرو هنايا، عندنا لانتيغي تساوي كابيتال فوا لو طو فوا 1 سيغ 360. دونك فوالا الكابيتال هو هذا 18620، 5.5 هو لو طو، 62 جور هي ان. دونك الى حسبنا لانتيغي هي لانتيغي تساوي لنا 204. دونك فوالا بالنسبه للانتيغي حسبناه. بوي كالكيلي لا فالور اكيز، لا فالور اكيز هو اللي تيكون في لا فان دو بيريود سيتادير لو كابيتال زائد لانتيغي. دونك عندنا الغولاسيون ديال فالور اكيز سواء كنخدمو بهاد لا غولاسيون او بيان نخدمو بهاد الغولاسيون هي السهله في هاد الحاله لاننا حسبنا لانتيغي وعندنا الكابيتال. دونك اي سيفي غير نعوضو. دونك عندنا الفالور اكيز ابخي 72 جور هو الكابيتال زائد لانتيغي تساوي 18620 زائد هاد 204 هادي. دونك فوالا الفالور اكيز ابخي 72 جور بالنسبه لهاد ليكزارسيس. دونك بوي نشوفو ليكزارسيس التالي، ديتيرميني لانتيغي ديال واحد الكابيتال اللي هو هذا بلاسي اوتو انيوال du 17 mars au 14 octobre en 2014 par exemple. دونك هنايا عندنا بالنسبه للغولاسيون ديال لانتيغي هي توجور الكابيتال فوا لو طو فوا 1 سيغ 360. عندنا فوالا لو كابيتال وعندنا لو طو هو 8%، ولكن هاد 211 دونك هاد 211 منين جبنا؟ دونك سيبوزون لقينا حنا 211 دونك هنا غير كالكول عطينا 358.47. دونك فوالا بالنسبه للانتيغي نرجعو لهاد 211 منين جبناها. دونك هنايا قالك دي 17 مارس او 14 اكتوبر. دونك الا جينا هنايا عندنا 17 مارس حتى لافريل بروميير عندنا 14 جور، بوي عندنا هنا 30 يوم 31 30 31 31 بوي 30، ومن اكتوبر حتى من لو ديبي ديال اكتوبر حتى ل 14 اكتوبر عندنا 14 جور، عندنا 14 يوم. دونك الا درنا الصوم ديال هاد لي جور هذا هو يعطينا 211. دونك هنايا غير واحد نبي شخص كيفاش تخرج هذاك ان هي اللي كان فيها شويه ديال التعقيد. دونك خرجنا 211. دونك بوي قالنا في ليكزارسيس بوي قالنا دونك قالك بوي خصنا نكالكيليو الفالور اكيز. ما قالوهاش حنا اللي عطيناها. دونك الفالور اكيز او 14 اكتوبر غادي يكون هو توجور لو كابيتال زائد لانتيغي. دونك عندنا الكابيتال هو 7645 والانتيغي هو 358. دونك كابيتال زائد لانتيغي كيساوي لنا هادشي. دونك فالور اكيز او 14 اكتوبر. دونك هاد الكيسيون هما ما سولوهاش لينا في ليكزارسيس ولكن حنايا درناها. دونك اكزارسيس التالي قال لي كيل لو كابيتال بلاسي اوتو انيوال 6% بوندون 45 جور رابورت 19.8 دانتيغي. دونك فوالا عطانا لانتيغي اللي هو 19.8، عطانا لو طو اللي هو 6%، وعطانا ان اللي هو 45 جور، وي قال لنا كالكيلي هاد لو كابيتال. دونك كابيتال تساوي لنا هاد لانتيغي هذا هو مقسوم على هاد الشيء هذا هو اللي بقى لي هنايا كامل. دونك كتبقى غير تعوض تعطينا لو كابيتال 2640. دونك التمرين التالي. دونك هاد لي زيكزارسيس كاملين كيدخلوا في الكور ديال لي زانتيغي سامبل. بوي قالنا او بو دو كومبيان دو جور ان كابيتال ديال 27000 بلاسي اوتو انيال 8.4% رابورتي 756 درهم دانتيغي.
دونك هنايا اسكي دوموندي هي ان. عندنا هنايا الانتيغي هو 756. وي عندنا لو كابيتال هو 27,000 وعندنا لوطو هو 8.4. دونك سكي دوموندي هو au bout de combien de jours, c'est-à-dire les nombres de jours. دونك لي نومبر دو جور كنعوضو بعدا، كنعوضو سيتينا 756 سي 22000 فوا 8.4 فوا 1 sur 360. c'est-à-dire que n après calcul كنلقاوها هي 120. دونك هنا اون سيبوز كو بالنسبه لي زوبيراسيون ديال الكالكول ما يكونوش صعاب بالنسبه للدراري. دونك هنايا اكزرسيس تاني. À quel taux annuel a été placé un capital de 4600 dirhams qui a rapporté en 91 jours 60,2 d'intérêt. Donc on cherche le taux. Donc هنا إلا ما قسمناش بالنسبة للغلاسيون، هنا إلا ما قسمناش على 100 غادي تعطينا هنا 0,054. دونك باش ما كنغلطوش ديما كنقسمو لو طو سيغ 100 باش يعطينا لو طو اكزاكت نيشان بلا ما نبقاو نحاولو فيه. دونك هنا لا غلاسيون توجور نفس لا غلاسيون، ستادير كو لو طو تيغال هادشي هذا هو، ستادير كنعوضو هنايا بوي تي تيغال 5.4. هنا نقدرو نعوضو نيشان ونحسبو هنايا نحطو هي 62.79 ونديرو الكالكيل في هادشي هذا هو، يعطينا مثلا واحد العدد مضروب في التي، ستادير كو التي تيساوي لنا هاد لانتيغي مقسوم على داك العدد اللي لقينا لاصق في التي، تيخرج لنا التي هو لوطو 5.4%. Donc voilà بالنسبة لي intérêts simples. Les intérêts composés, la relation principale ديالو هي C N égale à C عامل واحد زائد T sur 100 هنايا à la puissance N. في les intérêts simples كنضربو في N هنايا سنديرو à la puissance. Donc ناخدو un exemple. Voilà un capital C placé à intérêt composé واحد le taux annuel ديال 10% pendant 3 ans. Donc بغينا نعرفو quelle est la valeur acquise après 3 ans. Donc valeur acquise après 3 ans ou la valeur définitive. Donc même nomination يعني نفس المعنى عندهم. عندنا C 3 تساوي لنا C عامل لي واحد زائد T sur 100 أس 3. دونك après 3 ans غادي يكون هذا هو الفالور اكيز. دونك après calcul عطاتنا 13310. دونك فوالا بالنسبة للفالور اكيز après 3 ans. بوي إلا بغينا نعرفو غير جوست لي زانتيغي، لي زانتيغي اللي يكون عندنا شحال. دونك هذا هو الفالور اكيز عرفناه. دونك بالنسبة الكابيتال عارفين، ولكن لي زانتيغي اللي جينيراو لنا بوندون هاد 3 ans كال سون لي زانتيغي. دونك الغلاسيون برينسيبال اللي كتمشي سوا مع لي زانتيغي سامبل او لي زانتيغي كومبوزي هي هاد الغلاسيون كتمشي سوا مع لي زانتيغي سامبل ولا لي زانتيغي كومبوزي. توجور عندنا الفالور ديفينيتيف تساوي لنا لو كابيتال زائد لانتيغي. دونك هنايا الا بغينا نخرجو لانتيغي غادي ندوزو غير سي الجهه الاخرى. دونك يعني كيف ان لانتيغي تساوي لنا سي 3 موان سي هي 13310 ناقص 10000 الكابيتال انيسيال، الفالور ديفينيتيف ناقص الكابيتال انيسيال. دونك تعطينا 3310 وهذا هو لي زانتيغي بوحدهم اللي كيجينيراو ليا ابخي 3 ans على هاد الكابيتال اللي هو 10000 درهم. دونك فوالا بالنسبه لهاد ليكزارسيس. بالنسبه للاكزارسيس التالي calculer la valeur acquise par un capital de 16500 placé à intérêt composé pendant 4 ans autosemestriel. دونك هنايا نتابعو autosemestriel 3,25 on déduire des intérêts composés. دونك لي زانتيغي سيمستريال حنايا اللي نعرفو بان في العام كاينين 2 سيمستر، كاينين عندنا في العام جوج ديال سيمستر، كاين عندنا في العام 4 ديال تريمستر. دونك هنايا باش الا قالك الطو تريمستريال ولا الطو سيمستريال دونك فو فيغ اتونسيون. دونك هنا عطاني 4 ans، عطاني 4 ans وحنا عارفين بان 4 ans فيها 8 ديال لي سيمستر، ما فيهاش 4 ديال السنوات ولكن 8 ديال لي سيمستر. دونك هنا عندنا بالنسبه للفالور اكيز نقلبوا على الفالور اكيز. دونك عندنا هنايا سي 8 تساوي لنا الكابيتال عامل لي واحد زائد تي سور 100 أس 8، يعني هنا هاد 8 كتعطي لنا 8 ديال لي سيمستر. دونك ها هو الكابيتال 16500 وفوالا لو طو سيمستريال أس 8. دونك سي بيان. دونك فوالا الفالور اكيز ابخي 8 سيمستر هو هذا.
يعني ابخي 4 هذا هو الفالور اكيز. بوي بالنسبه لي زانتيغي بوحدهم، لي زانتيغي بوحدهم هما هاد الفالور اكيز هذا هو ناقص الكابيتال انيسيال، دونك ستادير 21311 ناقص 16500. Donc les intérêts générés par le capital de 16500 après 4 ans, c'est-à-dire 8 semestres, تعطينا هو 4811. Donc après 4 ans ديال سميتو 4811 هو les intérêts اللي كنحصلوا عليهم. Donc je pense dernier exercice. Quel est le capital qui a été placé à intérêt composé au taux annuel de 6,25% acquis à la fin de cette année de placement une valeur de 50 000. Donc هنايا عطانا ماشي هذا هو الكابيتال، هذا هو الفالور اكيز. هاد 50 000 ماشي كابيتال، سي الفالور اكيز، هذا هو سي 7. دونك احنا اللي كنقلبوا عليه الكابيتال انيسيال. quel est le capital qui a été placé، يعني هاد الكابيتال هذا هو علاش كنقلبو. دونك هاد سي 7 هي 50,000 والسي مضروبة لنا 1 زائد 6.25 أس 7. دونك ابخي كالكول كيعطينا الكابيتال انيسيال هو 32,709. دونك فوالا بالنسبة للكور ديال لي زانتيغي سامبل لي زانتيغي كومبوزي. مازال غادي نكملو بيان سور لي بارتيسيون ديال هاد المات فينانسي حتى نكملو لي زوت بارتي. فوالا ميرسي. سي هاد غومارك ولا شي حاجة اجوتي صغيرة.